من المعروف إن المواد السامة بتضر بالإنسان بدنيا بعد استنشاقها أو ابتلاعها أو حتى بمجرد لمسها، بدءا بلسعة النحلة وانتهاء بالسيانيد القاتل. وتعريف مصطلح السمية أو إن شيء معين سام مش سهل تماما، طالما اعتبرت كل شيء سام بجرعاته الكبيرة، حتى المية والمعروف بتسمم المياه. والمواد السامة في عالمنا قد تنتج من كائنات متناهية الصغر، مثلا زي بكتيريا كوليستريديوم البوتولينيوم، واللي بتنتج واحد من أقوى أنواع السموم وهو توكسين البوتولينيوم، والشائع باسم البوتكس، واللي هنتكلم عنه النهاردة. وممكن كمان تنتج من ظواهر طبيعية زي البراكين، واللي بتنتج عند ثورتها مادة سلفات الهيدروجين السامة. وطبعا الإنسان كان لازم يكون له دور، فابتكر أنواع من السموم زي المبيدات الحشرية ومبيدات الآفات DDT، والأسلحة الكيميائية زي غاز السارين القاتل. عايز دلوقتي تعرف أخطر 10 أنواع من السموم الفتاكة في العالم؟ تعال أقولك. رقم 1 معانا النهاردة وهو البوتكس، وده الاسم التجاري للمادة المعروفة بالتوكسين بوتولينيوم. أشد أنواع السموم الطبيعية فتكا، في جرام واحد منه ممكن انه يفتك ب14 ألف شخص بمجرد ابتلاعه، أو 8.3 مليون شخص إذا تم حقنهم بيه. وبيتم إنتاج البوتكس من بكتيريا كوليستريديوم البوتولينيوم، وبيدمر البوتكس قنوات الاتصال بين الأعصاب والخلايا العضلية، الشيء اللي بيسبب شلل تدريجي للمصاب ينتهي بتوقف التنفس. ولكن بالرغم من كده، استخدام كميات قليلة جدا منه يفيد في علاج التشنج العضلي وفرط التعرق وشل العضلات المسببة للتجاعيد، حيث ان حقن هذه المادة طريقة آمنة لتحسين الخطوط والتجاعيد التعبيرية الناتجة عن نشاط عضلات الوجه، مثل تجاعيد حول العين ومنطقة الجبهة وبين الحاجبين. وعموما تأثير توكسين البوتولينيوم مؤقت وعابر، وبتعود العضلات لنشاطها الطبيعي في غضون من 3 ل 6 شهور. رقم 2 معانا في القائمة الحرير الصخري، والمعروف باسم الأسبستوس. يطلق مصطلح الأسبستوس على مجموعة معادن ليفية بتتكون طبيعيا، كانت لها قيمة تجارية كبيرة في الماضي، واستخدمها القدماء المصريين والصينيين كمان، لأن للأسبستوس مميزات كثيرة، فهو غير قابل للاحتراق، كما أنه موصل رديء للحرارة والكهرباء، وكمان مرن وقوي ومش بيتأثر بمعظم المركبات الكيميائية. وعشان كده بيستخدم الأسبستوس على نطاق واسع في مجال البناء وتسقيف المنازل والعوازل الداخلية والخارجية، وأنابيب صرف المياه والأدخنة والتهوية. وكمان بيستخدم في صناعة الملابس الواقية من الحريق وفرامل السيارات وبعض أجزاء السيارات، وكذلك كمادة عازلة للكابلات والأسلاك واللوحات الكهربائية. وشاع استخدام الأسبستوس في الماضي لغاية ما اكتشفت آثاره السامة، حيث أنه بتكرار استنشاقه بتتراكم أليافه في الرئتين، مسببة أمراض زي تليف الرئة والسرطان. وللأسف مش بتظهر هذه الأمراض إلا بعد 15 إلى 30 عام من التعرض للأسبستوس. رقم 3 في قائمتنا النهاردة الريزن. بيعتبر الريزن على عكس غالبية السموم مش عنصر أو مركب كيميائي بسيط، بل هو بروتين نباتي مركب شديد التعقيد. وبيعد تصنيع هذا البروتين في المختبر أمر شبه مستحيل، لأن مصدره الأساسي هو بذور نبات الخروع، اللي بيتم طحنها ومعاملتها كيميائيا على عدة مراحل لاستخراج هذا السم الفتاك. بتكمن خطورة هذا السم في عدم وجود ترياق له حتى الآن، فهو شديد السمية، والجرعة القاتلة للبشر صغيرة جدا، ومفعولها لا يمكن إيقافه أو علاجه، ويمكن استخدامه في شكل مسحوق أو حبيبات أو حمض أو حتى استنشاقه. الجرعة القاتلة للإنسان منه لا تتعدى 22 ميكرو جرام لكل كيلو جرام، أي أنه أكثر سمية بكثير من مواد زي غاز السارين أو حتى السيانيد والزرنيخ. بيعتبر الأكل طريقة فعالة لنشر سم الريزن، لكنها أقل سمية من الحقن مثلا، لأن الجهاز الهضمي بيستطيع تفكيك جزء كبير من البروتين قبل امتصاصه، الشيء اللي بيجعل الجرعة القاتلة بترتفع أكثر من 40 ضعف لتصبح حوالي 1 ملي جرام لكل كيلو جرام من وزن الشخص. طب إيه هي أعراض التسمم بالريزن؟
بتتراوح أعراض التسمم بالريزن تبعا لطريقة التعرض ليه، ففي حال دخل عن طريق الجهاز الهضمي بيسبب الغثيان والقيء والنزيف داخلي في المعدة والأمعاء لا قدر الله، بيليه فشل الكبد والطحال والكلى، وفي النهاية الموت بانهيار الدورة الدموية. وعادة ما يكون من الممكن إنقاذ اللي بيتناول سم الريزن عن طريق الفم، لكن الأمر غير مضمون خصوصا في حال تأخر ظهور الأعراض لعدة أيام. أما بالنسبة للاستنشاق فالأعراض بتكون على شكل ضيق في القصبة الهوائية وسعال مستمر وقوي متبوع بحمى قوية، ويمكن لغاز الريزن أن يسبب الوفاة خلال من 36 إلى 72 ساعة فقط من التعرض لكمية صغيرة منه مثل رأس الدبوس، ولا يوجد أي ترياق معروف لهذه المادة السامة. أما في حال الحقن فإن تعرض الشخص للحقن بهذه المادة ممكن يسبب فشل كامل في حركة عضلات الجسم والعقد الليمفاوية القريبة من مكان الحقن، وبعد كده بيتوقف الكبد والكلى والطحال عن العمل. رقم 4، أول أكسيد الكربون. الناس اللي بتستخدم سخان الغاز وبتاخد دش في ساعة واكتر تركز معانا. بيشار إلى غاز أول أكسيد الكربون بالرمز CO، وبينتج عن الاحتراق غير المكتمل للوقود العضوي بما فيه الغاز والفحم والخشب، وبيختلف هذا الغاز عن باقي الغازات في عدم وجود رائحة له أو لون أو حتى طعم، وكمان مش بيسبب أي تهيج بالجلد، ومع ذلك فإن امتصاص خلايا الدم الحمراء ليه بيكون أسرع من امتصاصها للأكسجين نفسه، وبكده لو في كمية كبيرة منه في الهواء فالجسم بيسارع إلى إحلالها مكان الأكسجين اللي في خلايا الجسم، وده بيسبب تلف أنسجة الجسم والوفاة في بعض الحالات. وممكن نتجنب آثاره السامة بتهوية المنازل كويس وصيانة المعدات زي السخانات بصفة دورية. رقم 5، تتروديتوكسين. هو من أشهر الغازات اللي بتؤثر على الأعصاب، وبيوجد في الغدد التناسلية لبعض أنواع الأسماك وفي كبده وأمعائه وجلده كمان. وطبعا من أشهر الأسماك اللي بتحتوي على التتروديتوكسين هو سمك الأرنب، والمعروف كمان بأسماء النفيخ والقراد، واللي بيكون السم متواجد بها بالكبد وتحت الجلد وفي النخاع. أعراض التسمم بالتتروديتوكسين بعد تناول سمكة الأرنب بتتمثل فيه أول حاجة الشعور بتنميل في الجسم، لأن سم التتروديتوكسين بيخلي الإنسان بيشعر برغبة في النوم. بعدين بيحصل ارتفاع في معدل ضربات القلب ومغص وقيء وتأثير واضح على المراكز العصبية بالجسم، مع هبوط في التنفس وخلل في أجهزة الجسم وشلل في العضلات المرتبطة بالتنفس، مما قد يؤدي في النهاية إلى الوفاة، مع العلم بأن سم التتروديتوكسين مالوش مصل لغاية دلوقتي. رقم 6، السيانيد. احنا هنا بقى بنتكلم عن أسرع السموم عملا في الجسم إذا تم استنشاقه أو ابتلاعه، لأنه بيسبب الوفاة بعد دقائق قليلة من التعرض ليه. من الناحية الكيميائية بيتكون السيانيد من ارتباط ذرة كربون برابطة ثلاثية مع ذرة نيتروجين، وبيتسم غاز سيانيد الهيدروجين والصوديوم الصلب أو سيانيد البوتاسيوم بصفات شديدة السمية بتمنع خلايا الجسم من استخدام الأكسجين، الأمر اللي بيؤدي لعدم وصول الأكسجين إلى القلب والدماغ. السيانيد بقى بيتواجد بكميات ضئيلة جدا لا تتجاوز 9.8 مللي جرام تقريبا في بذور بعض النباتات زي بذور التفاح والمانجا والخوخ واللوز. الكميات او الجرعات دي ملهاش اي تأثير على الجسم غير انه بينصح بعدم تناول تلك البذور. كمان بتحتوي عوادم محركات السيارات على كميات ضئيلة من سيانيد الهيدروجين. بيستخدم السيانيد كمبيد حشري لتبخير السفن. كمان املاح السيانيد كانت ولا تزال تستخدم في بعض المناطق كسم قاتل للفئران، وكمان على شكل مبيدات للقضاء على النمل. الاعراض الاولية للتسمم بالسيانيد بتشمل الصداع والدوخة، زيادة معدل ضربات القلب، ضيق في التنفس والقيء، وبعد كده بيحصل تشنجات وبطء معدل ضربات القلب وانخفاض ضغط الدم، مما يؤدي لفقدان الوعي او السكتة القلبية. بتبدأ الاعراض عادة خلال دقائق معدودة من التعرض للسيانيد، واذا نجا الشخص فعادة بيكون فيه مشاكل عصبية على المدى البعيد. رقم 7، السارين. السارين عبارة عن سائل بلا لون او طعم، وملوش اي رائحة لما بيكون نقي، ولكن من الممكن انه يتحول بسهولة وسرعة من الحالة السائلة الى بخار وينتشر في البيئة. استخدموا في البداية علماء ألمان في عام 1938 كمبيد آفات. التأثير السام للسارين إذا دخل الجسم بيكون عن طريق منع المادة الكيميائية اللي هي بمثابة مفتاح إيقاف التشغيل للغدد والعضلات من إنها تؤدي عملها بطريقة صحيحة. وطبعا بدون مفتاح إيقاف التشغيل بتكون الغدد والعضلات منبهة بشكل دائم، مما يؤدي إلى إجهادها وعدم قدرتها على الاستمرار في تدعيم وظيفة التنفس. أعراض التسمم بالسارين بتكون غشاوة في الإبصار وصعوبة التنفس وتشنج العضلات والتعرق والتقيؤ والغيبوبة، وأخيرا توقف التنفس اللي بيؤدي إلى الموت. وكغيره من الأسلحة الكيميائية فالسارين محرم قانونا، ولم يستخدم إلا مرات قليلة، منها أثناء الحرب الإيرانية العراقية في الثمانينيات وفي الهجوم الإرهابي اللي استهدف مترو طوكيو عام 1995. رقم 8،
مركب DDT أو الموت القادم من الأرض، وهو مصطلح أطلقه خبراء البيئة وأيضا الزراعة على المبيد الحشري DDT، واللي بيعد المبيد الأكثر سمية وتعقيدا في مركباته، وبيستخدم أساسا لمكافحة البعوض الناقل لجرثومة الملاريا، ولكنه استخدم في الماضي على نطاق واسع في الصناعة والزراعة. ورغم حظره منذ حوالي 50 عام إلا أن آثاره لا تزال باقية في الأرض التي تم رشها به، فهو مبيد مكوناته غير قابلة للتكسير أو التحلل، وبتظل من 12 إلى 30 عام لتلوث المياه الجوفية والزراعات، وتكون سبب في الإصابة بمرض السرطان والفشل الكلوي والكبد وغيرها من الأمراض الخطيرة. بتعد سويسرا هي بلد منشأ المبيد الحشري DDT، وكان بيستخدم أساسا لمكافحة البعوض الناقل لجرثومة الملاريا زي ما قلنا، وهو المرض اللي انتشر بشراسة أثناء الحرب العالمية الثانية، وأودى بحياة مئات الآلاف من الجنود في هذه الحرب بعدة بلدان أوروبية. وكان العالم أوسمار زيدلر في جامعة ستراسبورغ هو أول من قام بتصنيع مركب DDT عام 1873، ولكنه لم يعلم أي شيء عن فعالية هذه المادة حتى عام 1939 عندما أعاد بول مولر اكتشاف وتصنيع مادة DDT وفعاليتها كمبيد، ونال جائزة نوبل في عام 1948 عن هذا الاكتشاف. طبعا دي كانت أول مرة في التاريخ بيحصل الإنسان على سلاح فتاك ضد الآفات الناقلة للأمراض، واللي كانت بتقتل الملايين على نطاق واسع خلال الحرب العالمية الثانية. ونجح الإنسان بعد كده في استئصال مرض التيفود والملاريا في إيطاليا من خلال مادة DDT، وذلك من خلال القضاء على حشرتي القمل والبعوض. ومبيد DDT قال عنه رئيس الوزراء البريطاني الأسبق وينستون تشرشل في أربعينيات القرن الماضي داخل البرلمان البريطاني إنه أكسير الحياة والمركب المعجزة، في إشارة منه لإنقاذ الآلاف من جنود موقعة العالمين في الحرب العالمية، إلى أن هذا المبيد كما كان أكسير الحياة للجنود وحماهم من الطاعون والملاريا، كان أيضا مصدر للموت بعد كشف أضراره الصحية من خلال الأبحاث العلمية اللي تلت هذه السنوات، حين اكتشفت الباحثة الأمريكية المتخصصة في الأحياء البحرية راشيل كارسون اختفاء الكثير من الأحياء البحرية والمائية نتيجة استخدام مبيد DDT، وقامت بإطلاق كتاب حمل عنوان الربيع الصامت. وانطلقت بعدها الأبحاث اللي أكدت أيضا أن استخدام هذا المبيد له دور كبير في تلويث وتخريب النظام البيئي والإخلال بالتوازن الطبيعي للبيئة والأحياء اللي بتعيش فيها، لأن مركباته الضارة مستقرة وثابتة في البيئة وغير قابلة للتحلل والتفكك البيولوجي في الطبيعة، وبتتراكم في الأنسجة الدهنية للكائنات الحية الحيوانية. رقم 9 في قائمتنا بطركوكوتكسين. سم البطركوكوتكسين بتفرزه بعض أنواع الضفادع السامة اللي بتفتك بفرائسها في الحال، ومش بتصنعه بنفسها لكنها بتحصل عليه نتيجة تغذيها على الخنافس السامة. بتتسبب هذه المادة في فتح قنوات خلايا الأعصاب بشكل دائم، الشيء اللي بيمنعها من إنتاج الجهد الكهربي، فتمنع إرسال خلايا الجسم لإشاراتها العصبية فتشل العضلات. وبتعد عضلة القلب الأكثر حساسية تجاه البطركوكوتكسين اللي بيتسبب بخلل في نبضات القلب مما يؤدي إلى أزمة قلبية. آخر نوع من السموم معانا في قائمتنا النهاردة هو قفاز الثعلب، والمعروف علميا باسم ديجيتالز. قفاز الثعلب من الأعشاب المحتمل إنها تكون مميتة إذا تم استخدامها بشكل غير صحيح، ولكن لا تقدر بثمن عند استخدامها بشكل صحيح، حيث بتحتوي على مواد تعد من بين أكثر عقاقير علاج القلب فعالية، وكمان أحد الاستخدامات التقليدية ليه كمضاد للبكتيريا والتئام الجروح. بيعود أصل هذا النبات إلى أجزاء معينة من أوروبا، ولكنه موجود أيضا في جميع أنحاء آسيا وأستراليا وأمريكا. سبب سميته للقلب احتوائه على مركبات تعرف باسم جلايكوسيدات ديجيتوكسين والديجوكسين، واللي موجودة بتركيز عالي في أوراق النبات وبتركيز أقل في أجزاء النبات الأخرى. وعند ابتلاع تلك المركبات بتؤثر في عمل عضلة القلب، وعلى الرغم من كده فجرعات قليلة منه من الممكن استخدامها في تنظيم ضربات القلب وعلاج قصور القلب الاحتقاني، لكن تناول جرعات كبيرة منه أو أكل جزء من نباته خصوصا الأوراق يمكن أن يؤدي إلى أزمة قلبية قاتلة. ويذكر أن القاتل الأمريكي المأجور شارلز كولين سمم 29 مريض من كبار السن بإعطائهم جرعات كبيرة من الأنسولين مخلوطا
بالديجوكسين. واخيرا بنتمنى للجميع السلامة والنجاة من كل شر. وكأول فيديو في القناة بنتمنى ما تبخلوش علينا باللايك، وانكم تشيروا الفيديو للجميع عشان يستفيدوا، وكمان ما تنسوش الاشتراك في القناة عشان يصلكم كل جديد. مع السلامة.